بهذا المقطع راح نشوف كل شيء ساكورا، كل شيء fire pass اول، اول ما في غيره، اول fire pass بلعبه Free Fire. Yep boy. Okay جهزوا حالكم باللبس، بس طب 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 وقف وقف وقف. قبل كل شيء طيبين لا تنسونا بزر ال like، فعلوا زر الجرس، اشترك. يلا نبلش. Okay ركزوا معي هون. ال fire pass الاول، اول ما نتذكر شيء اسمه ساكورا يا جماعة يجي على بالنا القناع، على القناع طبعا، القناع طبعا، بس ولكن قليل كثير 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 ما يعرفوا الساكورا البنت، البنت شخصية البنت. Okay المهم راح نبلش اول شيء بالشاب، بالشاب يعني بندخل على الشاب. اول شيء القناع. Okay عندنا هون الجسم، ثاني جسم، هاي شكل كامل معلم، شكل كامل. هذا هو ساكورا معلم، هذا خلص، هذا هو معه السيف معلم. لا طبعا هذا السيف تبع شخصية هاياتو حبيبي والله معلم، اكيد اكيد لا طول بال ما يروح بالك بعيد، شخصية هاياتو هي. Okay هذا هو. يا سلام يا سلام يا سلام. بس ولكن اليوم ما راح يعني نحط كل شيء يتعلق بالساكورا. Okay اول شيء. ثاني شيء هون طبعا بالنسبة لل fire pass هون ما في كان رقصات. Okay skin مهارة هي تبعت هي ما بدنا اياها هي ولا هي. مجموعة، ندخل على مجموعة. ايوه الحقيبة، الحقيبة الساكورا معلم عملنا لها تثبيت. طبعا جهزت كل شيء قبل ما ابلش المقطع لانه طولت كثير وانا عم بدور عليهم. حبيبي والله. بعدين عندنا هون الثلاجة، المظلة، ثلاجه شو يا زلمة، مظلة مظلة. هون ال loot صندوق الغنائم. يا سلام شوف كله زهري، ها كله زهري، زهري وابيض وازرق. وهون في عندنا هون الحقيبة اسود. الثلاجة، ثلاجة ال fire pass الاول. Okay بس ولكن في fire pass ثاني، اصبر اصبر نروح نجيب في fire pass الثاني، ثاني في ثاني وحده لها زهريه كمان، هي في تنتين. Okay لا ذكرياتي معنا، انا ما انسى ما انا يعني بنحط هي احلى بتجي هيك زهريه حلوة. وبعدين عندنا هون شو كمان عندنا؟ شو بقى عندنا؟ ايوه بقى عندنا ال banner، ال banner طبعا والافاتار مثل ما انتم شايفين. طبعا في اكثر من واحد عندنا، هذا هو عندنا، هذا الاسود على ابيض بشيء، هذول اوائل بانرات اللعبة يعني. وين رحت؟ وين رجعت؟ ارجع اصبر اصبر وين انا خلص بس بكبس بكل اماكن معلم. Okay عندنا هذا. Okay اوه هذا كمان حلو، حبيبي والله. Okay ركز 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 عليكم. Okay هذا هو، هذا ساكورا، ساكورا. هذا كمان زهرة الكرز عن جد حلو كمان. ونحط الثاني كمان، بدنا شفنا الاول خلينا نشوف الثاني هذا كمان نحطه. Okay وين وين هذاك الثاني؟ وين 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 وين؟ انزل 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 انزل. قربنا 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 قربت قربت قربت. وينك؟ هذا هو عندنا هون وعندنا هذا، هذا هو، ايه هذا هو. Yep ايوه في هذول الاثنين. Okay بس ولكن الصراحة الاسود كان يعجبني كمان حلو، ماشي ماشي. يلا نبقى على هذا بدنا وصلنا لهون. Okay okay يا معلم خلينا ننزل منطقة زرقاء معلم نشوف وضع. اوه سكر شو الزلاجة معلم والحقيبة والجسم. ايه شوف شوف شوف، ركز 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 ركز. ايوه شيء جميل جدا. وين رجعت لها؟ منطقة زرقاء. ركز. Okay نحاول نجيب هيك كلات حلوة هيك بس اكون نلعب بال game. Okay انا بعرف شو لازم نلعب شخصية البنت يعني، نعمل حركات حلوة معلم، كلات بقى كلات. يلا انزل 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 يا ول. اوه في ناس هون كثير. اوبا اوبا لحق على ال SCAR، لحق على ال SCAR، لحق على ال SCAR، لحق على ال SCAR. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هو، هي واحد هون. مين هذا؟ قول لي. هي واحد down. ساكورا باللوز. انزل. هي واحد down. ما يطلع لنا واحد تاني. ايوه اجري يا اخوي عمرو، اجري اجري. صاحبه قتل هذا؟ انقتل. ايوه يا سلام. اوه شوف ال loot، شوف ال loot، شوف ال loot، loot ساكورا. كل شيء ساكورا معلم اليوم، كل شيء ساكورا، كل شيء ساكورا. لازم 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 نفرجي هيبة الساكورا معلم. ايش في؟ Down قتلته. حلو حلو. ساكورا ساكورا. بس شي sniper والله شباب بلعب sniper. يلا بلا هال sniper معلم، شكله ما راح يطلع لنا sniper اليوم. المنطقة الزرقاء سبحان الله، ما واحد بده شيء ما يطلع له. ايوه ايوه. بس M 60 شاب حلو كثير، يعجبني كثير العب بال M 60. ايوه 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 M 60 باللوز، لعب M 60 و MP 40 حلو ماشي وشي. وينكم يا ول منتوف؟ هذا هو. وين رايح هذا؟ عم يلوت هذا، وين جديد؟ اقعد. ما في هون ناس يا الله. وين هدول؟ تعالوا انا بضرب هذول. ايه خطير خطير. وي امشي انزل يا bro، انزل فوق، شكله فوق هذا. نيك نيك نيك. تعال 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 جيبوه. تعال فوق. بضرب بعضهم الشباب. وي جبته من لا بالشباب. راح يسرق ال kill معقول؟ اقعد اقعد يا شباب. والله لما العب وبدون بث مباشر احس هركز حالي بال game اكثر يا جدك. لازم نطور سلاحنا هذا ال M 60 باللوز. كان في هون ماكينة؟ وين حطوا الماكينة؟ وكان في هون ماكينة؟ وين راحت؟ صارت هنيك. عايش. السيطرة على نقطة الإنعاش. الله عليك يا أسطورة، رح يسيطر على نقطة الإنعاش. شوف السكورة معلم، يا سم هيك معلم، هيك غصبا عنك لازم تركز لما تلعب السكورة يا جماعة. هوبا. ايوه انا بنطوت. ايه كفو. عم بضرب هذا المحل. وين رايح ابو الشباب؟ موت. حتى الجوان لا حدا يطلع لنا معلم. نشتري هاي، نطور اللوز. طلقات AR معلم كمان، بما انه معلم. يا سلام عليك. كان شفت واحد هناك، ما في حدا. الوضع تمام التمام يا bro. السكورة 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 كورة. يلا نروح للأمام، انطلق. Let's go boy. في ناس هون ولا شلون؟ شدي غبي مالوش كيف مشتري scope 4. راحت، يلا بلاها بلاها بلاها، راحت راحت. اوي هول هذا bot، شكله bot نازل تحت. حبيبي والله. هاي bot bot. قاعد killing spree، killing spree. بالمناسبة شو افضل سلاح تستخدموه وانتوا تلعبوا؟ في واحد هون ولا شلون؟ بيفتح الباب صاحبنا. يلا انطلق يا صديقي. يلا طير. تعال بيك. وش شايل انا يا جدك؟ شايل شغلات ما لها فايدة ابدا. لدينا هون لاعب. موت يخرب بيت. اي من بعيد يلا برطمتي يا زلمة، راحت علي. GG. يلا معلش ما في مشكلة. المهم هلا رح ندخل نلعب بشخصية البنت، ساكورة البنت. بس هيك رح نلعب هالمرة بزر الواحد، لأنه بيعجبني كثير بزر الواحد يا جماعة. اوه معنا صاحبنا، hello bro. شوف skin البنت، شو رايكم ب skin البنت شباب؟ كم تقييم skin البنت؟ damn والله حلو كمان skin البنت. بس لازم نشتري ولا مين يشتري ولا يشتري ولا ما يشتري؟ اشتري معلم، ما تشتري انت اشتري حبيبي. skin البنت اللي عم يرقص، عم يتزلج. والله حلوة الرقصة هي، من جابها؟ توجه لهناك. وين هدول راحوا هدول الاثنين؟ وينهم؟ اقعد. ويل skin البنت صراحة شي حلو. يلا انطلق. هوب نرميها هي. لا شو عملت؟ نعميهم. هيك عشوائية، بحب ارمي واحدة عشوائية ما عليها. ول شو هذا؟ شو هذا بال skin؟ خذ. قتلني والله GG. كفو. شو قصة عم يلعبوا بس بال skin هذول ولا شلون؟ يلا يا صديقي انطلق، اقتله اقتله اضرب. يو اوبا كفو يا وحش كفو والله. GG عليه. nice good job good job good job. هلا شو نشتري؟ والله حابين نلعب بالنقار. وين النقار؟ وين النقار؟ وين النقار؟ وين النقار؟ اس 80. شو رايكم؟ هيك نحاول نجيب one tap ات هيك باللوز. يلا يا bro. اي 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 انا بضرب. لا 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 لا. تعرفون شباب صار لي زمان لعبان بشخصية البنت انا. damn اصبر. صاحبي مات؟ ولا صاحبي عم بيهجم علي وانا عم بعبي دمي. وين اختفى هذا؟ اقعد. damn. يلا طير. والله اكله اكله عم ياكله عم ياكله. هذاك هذاك عم يهرب، هذاك هذاك عم يهرب، هذاك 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 خطني من شوي. وين هذا؟ ولا عم يهرب هذا، ولا هذا قتله. تعال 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 تعال. يا صاحبي نزل. وين عم يروحوا هذول؟ من دبخوني ولا كفو. زلمة صاحبي معلم اسطورة اسطورة. توجه لهناك. يلا نضرب الوضع اللوز نطيرها. let's go boy، let's go boy. ورا يا حب شريك. اوه هي احلى game. damn. okay يا طيبين، هيك بكون كمان انتهى مقطعنا اليوم. ان شاء الله استمتعتوا بهذا المقطع ورجعنا بالذكريات لورا وشفنا الاشياء الساكورا من زمان، ال banner وما banner والحركات. yo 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 صراحة شيء حلو. اعزائي الكرام، اعزائي الكرام، نشوفكم على خير. اتمنى لكم يوم سعيد. لا تنسون بزر ال like. لكم السلام عليكم. لا تنسوا باللايكات ها.